وظن بعض السفهاء الذين فيهم رائحة من الخوارج أن شرط ذلك أن لا يكون عاصيا، فإن كان عاصيا فلا طاعة له. سبحان الله، أين يوجد من ليس عاصيا؟ نعم، أين يوجد؟ لا يوجد من زمانها. وكان الخلفاء تطيعهم الأئمة، أئمة المسلمين يطيعونهم وهم يعرفون معصيتهم وإصرارهم على المعاصي، على الأغاني، على السكر، بل على ما هو أشد من هذا، على العقيدة والخروج عن عقيدة السلف، ومع ذلك يطيعونهم ولا يعصونهم، بل يدعون الله لهم ويخاطبونهم بمخاطبة أمير المؤمنين.